الله نتوكل. سيادة الرئيس السيسي ربنا يبارك فيه، اللهم صل على النبي، في السبع ثمان سنين اللي فاتوا انجازات اكتر من 30 سنه. في الكهرباء انظبطت، الطرق انظبطت، الميه الشرب اهم من كل شيء للانسان انظبطت، بحر البقر عامه واخد بالك، والمدارس، الحياه كريمه، المجاري، الدنيا بسم الله ما شاء الله. وشويه صبر، الناس عايزه تصبر على بعضها شويه. اللي بيبني عماره النهارده مش بيبنيها في يوم وليله، بقول اللي بيبني عماره لوحده كده مش بيبنيها في يوم وليله. يكفي السكن والحل الازمه والناس اللي كانت قاعده في الشوارع ما عادش تشوف الحاجات الوحشه دي الحمد لله. وربنا ييسر الامور كلها، ربنا ييسر الامور كلها، والحمد لله والشكر لله. احنا عايشين حياه دلوقتي